حبيبي. ماشي هذا beau gosse، هذا قرش. الله يحفظك. boxe طق طق وداك الشيء. قال لي الاخر، اش قال لي الاخر؟ بركة من الهضره. عرفتي هذا قال لي اجي اجي نمشي اقعد حتى الطوموبيله. قال لي بركة من الهضره. الراجل حيد وعرفتي انايا بحال داكشي البوليس، وانا نهبط من الطوموبيله وداك الشيء تيخلع. قال لي اجي نمشي، بركة من ديك الهضره، اجي الله اجي نتجري تجري. دابا الناس راه باش يشوفوني راه تينساو هادشي واقع، تيبدا يقول لك هادي dédicace وتنبقاو غير نموتوا بالضحك. وعرفتي شنو هي؟ وشي حوايج راه عرفتي راه الموت ديال الضحك. راه عرفتي حنا المغاربة وصلنا باش ناخذوا البيجامات، كلشي ساد. ها هما راه هذيك تيديروا الحفره، والدراري قالوا لي راه كلشي هذاك الشيء ساد. دابا حنايا ما غنمشي، واخا هكا غنمشي نشوف هذاك السيد اللي تناخذ عنده الحوايج واش كاينين، واش كلشي ساد ولا. الا كان كلشي ساد راه من بعد غنرجع للبيجامات العيالات. كلشي ساد وبغيت ندير الفاكهه، ها هي الرحبه ديال الفاكهة اللي كتاخذ منها الفاكهة بكثرة حتى هي ساده، كلشي ساد. صافي اختي حنا المهم البنات هما حالين، ما حالينش كلشي وما عرفتش شنو هما البيجامات. شوفوا شوفوا هاد البيجامات زوينين. السلام خويا، شحال هاد البيجامات جمله؟ محمد. زوينين هادو، هادو ولا هادو؟ هادو هاد البيجا. هذوك 60 درهم. جمله؟ اييه، كاين هذوك 40. هادو؟ اييه. وهادو؟ هذوك 50. يلا صافي انا نشوف، يلا دابا حنا نرجعو نمشي نشوف شي موديلات اخرين. دابا نتوما تعزوا معايا، غادي نعزل انا وياها و peignoir. لا، بيجامه. واش راه الصهد صاحبتي. يلا زيد زيد زيد، غنديو لهم بيجامات، غنديو هذا، غنديو داكشي مخلط، راه ما لقيناهم حالين. اجي ندخلوا، وهذاك الشيء ديال الاخوانيين. تشوفوا حنا دخلنا لداخل، ولكن قالت لي صافا ما غناخذوش هادشي، غناخذوا داكشي سخون. ها هما سخون اللي لقينا. السلام خويا، شحال هاد البيجامات بالجمله؟ ها هما البنات اللي لقيناهم. ها كيكي ديري ديري ليهم. ها هما هادو، قالت لك خذي هادو والتقاشر والسراول. ها هما السراول سخانين. شوفوا هما البنات، شوفوا خدينا هاد الثلاثة الكبار كبارين هادو XXL. هادو خدينا ثلاثه، كل وحده فيها خمسه. وغناخذوا هاد الماركة باش ماشي كلشي يلبس بحال بحال، وغناخذوا من هادو من هادو من هادو. 70 درهم، 60 درهم. 50. لا، 70. 50 درهم الدراري الصغار. 70، 75 grande taille. ولا قلتي 70 درهم، ما قلتيش 5. لا، قلت انت ماشي مشكل، انت هادي 60 درهم اللي قلت لك 60 درهم. وهذه ب 60 درهم. انا هذوك اللي عجبوني. صافي، هذا اللي ما خديتوش، هذا اللون ما خديتوش. هما اللوان اللي خديت، خديت هاد اللوان كاملين حتى اللي هو ناخذ السراول وسليبات وداك الشيء. شوف وها هو هذا راه كاين داخل في هذا. هذاك بالنسبة لك ديال زوين هذا. يلا سير صافي، هاد الشيء اللي خديت البنات. صافي صافي، تحسب تحسبوا معاه شي يقول لك اختي 75. لا، 70. قال لك 70 درهم قال. تجي لك 60 direct، تجيك 48. هاد السليبات اختي قال لك 8 درهم، راه انا ما تنعرفش نتشطر اختي. وهذا راه حيت هذا اختي اخواني، انا ما خاصكش تشطري معاه. يلا يلا سير 60 واحد. ها انتم البنات السليبات اللي خدينا، 72 slip. ها هما هادو، شو اسميتهم هادو؟ سراول ديال الكاشمير ديال البرد. السراول ديال الكاشمير ديال البرد، وها البيجامات. ودابا غادي نمشيو ناخذو باش نوريكم. شتيه شحال هذا؟ وغناخذوا هادوك الدونيات، هاد الدونيات ال XL. هادو les standards. يلا ارا لي standard. شحال؟ وعطيني الصغار وخلط ليا، خلط ليا بحال البيجامات هادو اللي غناخذ، باش انا ما تنعرفش نهضر. انا حنا نهضروا ولا السير، واخا بقى ديالنا الرزق، بقى ديالنا الله. شنو عرفتي قالت لي؟ بقيت مقابله ميمي حتى جا الزلزال، وهي كتعاودنا على شعرها ما عجبهاش و2000 درهم. قالت لي بقيت تنبكي. الصباغه هادي بقات مقابله حتى جا الزلزال. قالت لي بقيت قلتي تتعاودي، راه عرفتي كامل شي يقول لي، قالت لي حلوة البوليسيه، قالت لي على 2000 درهم خصك داك الشعر. ها هو شعرك شي ما ديروش هذاك هذاك. غزال غزال، شعرك زوين. انا بومبا. يلا سيري الله يسعدك. قلتيني باش قلتي ويلا. ويلا ها ويلا اختي، ها ويلا. قلت لهم ديروا اختي ها ويلا و cadeau. يلا سيروا bisous. مازال ها هو تيجمع لنا الحساب، راه هما يا غنوريكم. ها هو يا هادشي كله اللي خديت، وغيجيب لي البنوارات، وغدا غنجي ندي هادشي كلشي. راه انايا غتنحسب. ها هو قال لك 8900. 200 ديال 5. وانا غنعطيه 4000، وغدا غنجيب ليه باش يجيب ليا هذاك البنوارات باش نهزو هادشي كلشي. يلا سير. دابا حنا طرقنا المسمار، خدينا داك الشيء اللي غناخدو، غدا غيجيب ليا التقاشر ديال الدراري الصغار. دابا مشكلة هادشي هي العيالات. دابا خاصني عاوتاني حوايج ديال الدراري الصغار، حوايج ديال الدراري الصغار صعاب وما كاينينش، كاينين ديال العيالات. شتي راه هادشي اما ندير الماكلة واما ندير الحوايج وعاد السلعة وداك الشيء، راه ما يمكنش. حنا ما يمكنش هذاك الشيء، وعرفتي وهادي تدوخ. وديت الدراري والبنات خدامين معايا شحال هادي وخلصتهم وما تيعرفوش، تيبقاو دايرينها وساهين. صابه تتجبد للدري الصغير la taille ديالو، تنقيسو انا وياه تنقيسو، ما كاينش شي واحد اللي غيخدم بحالنا، نقيسو نلبسوهم ونعرفوا لهم وتندير لهم البلاق، يلاه وتبقاو نصيفطو العيالات وداك الشيء. فهمتي؟ الدري دابا الصغار ما يمكنش ندير العيالات والدراري الصغار، ما غادي نديش ليهم وسادين. ومشكلة ان la carte ما عرفتي راه تنبقى نتيري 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 وتتحبس ليا، ما عنديش بزاف هذيك. خاصني شي بلاصة اللي نخلص ب la carte، شي بلاصة نشري منها الحوايج ديال الدراري الصغار. ولا عاوتاني فكرت هذيك السلعة نتقداو بلاش ياكي، لان الناس داين داك الشيء كلشي تبارك الله، المغاربة كلهم شارين داك الشيء اللي غنشري يشريو. انا غنزيد الحوايج ديال الدراري الصغار الا لقيت غدا، والماكله والدراري الصغار والعيالات، صافي هذا الشيء. وغنمشي حتى لتما. ولا خاص كي دايرة لاباس عليك، ولا خاصها شي حاجة شوف كي دايرة. يلاه زيد زيد، حنا bon بدات طق طق داكشي، يلاه سير. فهمتوا؟ ولا خاصها شي حاجة راه غادي نرجعوا دغيا وغنتقداو، غنمشيو نتقداو من اكادير ولا غادي، فهمتي؟ بعدا داكشي ما نبقاش ندير عليا داكشي بزاف. نسيت عرفتي شنو والسلعه فين غديريها، وهذا الشيء راه بزاف وهذاك فين غديريها، وداك الشيء ديال داك الشيء اللي تنطيبو فيه فين غادي نديرو، وداك الشيء بزاف. دابا اختي حنا غاديين étape par étape، تنشوفو فين غنوصلو. Bonjour tout le monde. On est en train de récolter des marchandises à وهضرها Marrakech. بالدارجة بغيت. صبري صبري. اخويا. صبري صبري. البارح on a visité des villages lointains très isolés à l'entourage de Marrakech, في la région, في la zone ديال امزميز. Les habitants là-bas مازال ما وصلوا والو. بصح؟ Oui, je vous cache pas، مشينا عندهم حنا برجلينا، ما حتى الطريق ما كايناش، كنخليو la voiture loin، كن avancer على à pied. خاصهم les couvertures. جينا لمراكش نتقداو les couvertures، il y a une rupture de stock، ما كاينش les couvertures carrément. خدينا خاصهم المايات. لا، الماء، واحد السيد، واحد الطونور مسكين شرى لينا الماء. دابا حنا شرينا les chaussettes هنا في مراكش، شرينا الماكله، الزيت، الماكلة الدقيق، الروز. وداكشي. الخبز باقي فيه مشكل. حتى الخبز. باقي فيه مشكل. حتى عندي. Donc s'il vous plaît. فين امزميز؟ امزميز، mais ماشي centre ديال امزميز. Il faut avancer، كاينين des villages اللي فيهم ال piste، ما كايناش لهم goudron، donc il faut. On a visité البارح الليلة كاملة 5 villages. تبقى اجي انت. Cinq villages. غزاله هاد البنات معاك. كاع ال marchandises اللي جبنا كاملة سالات، وباقي الناس مساكن ما عندهمش. ما عندهمش. خاصهم les couches للدراري الصغار، خاصهم des chaussettes، des couvertures، parce que كيباتوا في الزنقه. Les tentes مازال ما وصلوهمش، خاصهم les tentes. اللي عنده les tentes s'il vous plaît، parce que Decathlon ديال مراكش عندهم rupture de stock ديال les tentes. كلشي تقاد. Les couvertures ما كاينينش. ما كاينينش تقاسم كلشي. Donc s'il vous plaît، si quelqu'un عنده un stock، s'il vous plaît، manifestez-vous en urgence parce que راه c'est la galère. Merci beaucoup. انا جايه، بارك الله فيك. غندي معايا البنات هادو، غنديهم معايا باش نديرو فيهم الماء، لحقاش قال لك واحد السيد تيجيب. عرفتي شوفوا دابا تبارك الله الدراري شحال غزالين، ناري الدراري راه تيحمقوا البنات. وتلاقيت مع بنات جايين حتى هما يا من الرباط بالطوح. عرفت مشات لي الهضره، عرفتي داك الدري تيترعد وهو تيهضر. ما كاين دابا حتى شي حاجه، بغي ال couches ما كاينش. البنت كتقلب على ال couches، قالت لي ميمي ما خديتش ال couches، قلت لها انا ما خديتش couches. شنو خديت؟ خديت البينوارات. قلت لي هذاك الدري تبارك الله مربي غزال، تيترعد تيترعد تيترعد، قال لي راه مشينا. دابا المشكلة الدراري باش كنتلاقى معاهم جايين الدراري، ناري عاش الملك، حنا راه غزالين. الدراري مجموعين هما والبنات، واش يقراو ولا الله اعلم، ومعمرين الطوموبيلات تيشريو les couches وداك الشيء، وكيقول لك حنايا غير غاديين ودايرين معاهم البيلات وداك الشيء. قال لك حنا غاديين باش نقلبوا على الناس فين كاينين الناس، ما غاديش، فهمتوا؟ ما غاديش شي destination عارفينها هما وداك الشيء. بحال هذا الولد قال لك مشى لامزميز ومشينا بعدنا على امزميز، قال لك الناس رايبين وداك الشيء، وعرفتي والسيتي ترعد، وقال لك ما لقيت دابا من غزال ما شاء الله. واخد دابا هذوك و نمشيو عنده ناخذو من عنده بلاصة بلاصه. عرفتي شنو؟ ال couches ما بقاوش، كلشي تيقلب على الغطاء وال couches وداك الشيء. دابا اشنو انايا فكرت هذاك السيد اللي غادي يجي باش يدير لي الخزانه، غنقول ليه دير لي ثلاثة ولا اربعة ديال الخزانات، يخليهم لي تما واحد السيمانة ولا شهر ولا داك الشيء، نخلصهم ويبقاو تما العيالات والدراري الصغار، العيالات والدراري الصغار والبنات كي دايرة باس عليه، العيالات والدراري الصغار ياك. لحقاش هذوك les tentes غيكونوا ما تيدخلوش البرد، بعدا هما الوسط فيهم، وإلا جابوا لهم الناس الغطاء وداك الشيء غادي لان الغطاء والعرا راه ما غاديش يقدر، راه ما يمكنش غادي يقد لهم، خاص هذوك.